سلام امهات. واش نرضع ولدي وانا مروحه ولا فيا نزله؟ نتوما شنو رايكم؟ شنو كتوقعوا؟ الجواب هو نعم. يمكن لك ترضعيه، بل بالعكس خاصك ترضعيه، لان سبحان الله الحليب ديال الام كيتبدل وكيوليو فيه مضادات حيويه اللي كتحمي داك الطفل ديالك ملي كتكوني انت مريضه، باش ما يلصقش فيه هذاك المرض ديالك. وكيف كنعرفوا الحليب ديال الام كيتبدل دائما على حسب الطقس، على حسب يعني واش صيف ولا شتاء، على حسب الليل ولا نهار، على حسب لي بوزوان يعني الاحتياجات ديال الطفل ديالك، على حسب حتى واش ذكر ولا انثى. سبحان الله ربي خلق هاد شنو نقولوا، هاد النعمه وحلقها بكل التفاصيل ديالها، اللي سبحان الله اللي ما يقدر يصوبوا واخا يجمعوا ناس يعني كما كانوا في العلم وفي القدرات، ما يقدروش يصوبوا بحاله، لا مثيل له في الدنيا كامله. فلذلك ملي تكون فيك النزله بالعكس رضعي ولدك مزيان باش تحميه من هذاك المرض اللي عندك، لان الحليب راه كيكون كيتوافق مع الاحتياجات ديال الطفل ديالك ومع هذاك المرض اللي عندك انت. وحاجه وحده اللي نوصيك عليها هي انك ديري الكمامه وتغسلي يديك مزيان قبل ما ترضعي ولدك. وتبارك الله عليكم.